اجيو معايا نصايبوا ألذ واروع طاجين ديال الحوت، كيجي بنين ومشرمل على حقه وطريقه. هاد الحوت الفرخ درت ليه الثومه، قزبر معدنوس، العطريه كلها، سكينجبير، البزار، ديك الكمون بلدي، شوية قزبر يابس والتحميره وشوية الملحة وواحد عصير ديال نص حامضه وصافي رقدته. وهنا خديت الطاجين درت فيه البصله وخيزو، بديت كنستف داك الفرخ. تيجي هكا حسن ملي درتوه مع الزبيب، انا ما تيعجبنيش بالزبيب، تيعجبني هكا يكون مشرمل. وهاد الطويجين تيطيب بلا حتى شي قطرات الماء وتيجي رائع وزوين. وحتى بالنسبة لي ما توفرش تاع الفرخ ديري الدجاج تيجي حتى هو بحالو. صافي المهم درت ديك بطيطه ديالي قطعتها دوائر ودرتها تشرملات ومطيشه حتى هي، وبديت كندريسي في الطاجين. درت الفلافل الخضراء والحمراء ودرت الزيتون وحامض مصير وواحد الطريف ديال الحامض طري، واخر حاجة كنديروا الزويته وكنخليوه يطيب على المهل. بغيتو ديروا شي فليفله حارة ديروها، انا ما عنديش. وصافي المهم بالصحة، ما تبخلوش عليا باشتراك وب like، ومرحبا بكم الزوينات.